احنا الآن متواجدين في موقع التاجيات التابع إلى المرور العام. المعاملة انجزتها من ردت اسلمها، ايش قال اكو خلل فني، شنو الخلل اريد اعرف. مشكلتي المعاملة منجزه وكامله بس بقت على البصمة ويقول النظام واقف. والله مو مسألة بس اكو يعني مثل ناس تدبها على ناس يقول لك اكو بيها نواقص.